نقول لكم باللي je suis très contente اللي عاودت وليت لكم، je suis très contente اللي عاودت j'ai retrouvé ma communauté. Les messages que j'ai reçus, que ce soit كي كنت منحيه تصاور وكاع، c'est énorme، ما كنتش كاع نستنى فيها. الناس اللي سقساو عليا، que ce soit عندي ولا عند d'autres personnes اللي كانوا يبعثوا لي les messages يقولوا لي الناس ما يسقسوا عليك وش بيك et tout، je pouvais pas répondre، ما كنتش نقدر نريبوندي لكم parce que j'ai pris un temps لروحي. راح نبدا نريبوندي لكم على quelques questions اللي نشوفهم باللي يستاهلوا اني نريبوندي عليهم، comme ça نحطوا كل حاجه في بلاصتها وهذا ما كان. Alors هاد la question قالك حابه نعرف من عندك est-ce que اعتزلتي. انا ما صرحت، ما بعتولي les pages وسقساوني وانا قلت لهم اعتزلت، ما قلت لكش عبد باللي اعتزلت. يعني هذه الصحافه الصفراء اللي راهي تجيب des informations منا ومنا ويخدموا information alors que انا من فمي ما خرجتش. هاد العفسه اللي ça dérange، هكا اللي يبداو يخرجوا الاشاعات ويبداو يخرجوا الحكايات، alors que انا الحاجه اللي ما نخرجهاش من فمي، كي تكون كاينه حاجه حبيت نوصلها ولا حبيت نقولها نقولها. La preuve, j'avais juste besoin de temps pour moi باش نعاود نبدا sur de bonnes bases, parce que شفت روحي باللي même في les réseaux sociaux ولات plus انا ممثله، صبت روحي ندير في حياتي الشخصيه في les réseaux sociaux اكثر من حاجه واحده اخرى، donc c'est mieux de repartir sur de bonnes bases, c'est tout. يعني كون اعتزلت كون خرجت وقلت قبل ما نحي كاع انستغرام، كون راني خرجت وقلت باللي اعتزلت وما رانيش رايحه نكون que ce soit في les réseaux sociaux, que ce soit في حاجه واحده اخرى. Jamais قلتها، donc ما كاش منها.